هلو حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم رجعت لكم فيديو جديد، والفيديو اليوم عن شغلات اليوم مال مناكير وهيج اشياءات مال صبغ اظافر ومال شغلات انا ضامتي مالاتي. حبيت اراويكم شغلاتي اللي ضامتن. طبعا عده ذني، طبعا هذا مال شفة او مال مزيل المناكير، هذا طبعا كلش حلو، تريدون اشتروا من عنده حتى يطلع يعني بسهولة، يطلع حلو. هنا عندنا هذا الصبغ مال اظافر هم حلو. عندنا ذني كنا اصابغ مال اظافر، ذني كلهن. هذا القراصات هم عندي مالاتي، يعني مال الشعر وهيج اشياء. هذا الصبغ مال الملون هم مال اصابغ، بس شنو يعني يطوخ اللون، يعني تصبغنه هذني تخلينا فوق يعني يصير احلى، يعني طوخ. هنا عندنا هذا الصندوق الثاني هم عنده مال ايدين مرطب، وعندي هاي هنا دين مال شعر بس صار له قديم، هنا عندي بالضامته. هنا عندي هاي العطر هم قديم بس احب هيك اضمن اشياء حلوة تظل عندي. هنا عندي مورد مال شفة او خدود سحري بس حلو كلش. هنا عندي هذني مال تسريحة وهيج شي. عندي هذني مال هم مال بنات او مال شباب هيج يستخدموه، كلش حلو وريحته يعني طيبة وهيج. هنا عندي هم صبغ مال الأظافر طبعا حلو هذا. هنا عندي هاي المراية حلوة بيها اثنين حلوة يعني. لا تنسون ال like والاشتراك، و bye.